أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار. ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله ما شاء الله يبارك فيك. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. ما شاء الله. ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله ما شاء الله. له معقبات من بين يديه ومن خلفه. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. الله سنة إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. الله ما شاء الله. فلا مرد له وما هو الذي يريكم البرق
والنهار
قد أفلح